بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير على خير. Bon، اليوم عندنا سيكسا مقابلة في كرة القدم، يعني في بعضنا برك العمال تاع الشركة اللي راني نخدم فيها. درنا programme وعندنا خطرة في الأسبوع نديرو سيكسا، يعني انما سيكسا جنونية ما تخلصش، تبدا على 9 تخلص حتى 12 تاع الليل، يتمركاو فيها 20 30 بيت. L'essentiel هاي سيكسا، وانا قلت نستغل l'occasion تاع السيكسا دي تساعدني في الرياضة تاعي من ناحية ال cardio وقوه التحمل. مليح بزاف البالو. اعضاء الفريق هاهم، هم اعضاء الفريق. Bon، اللي بالتركاوات الخضر هما الخصم، واللي بالتركاوات الحمر هما اللي نلعب معاهم انا.